طبيبه، عندي ماجستير، نخدم الحمد لله، اما جيت على الناس البطالة والناس اللي ما تخدمش، وجيت لهنا باش نقول راهي جندوبه مظلومه. ماهيش مظلومه، راهي من والي ولا من معتمد، راهي مظلومة 60 سنه، راهي 60 سنة ومظلومه جندوبه 60 سنه. ورده خويا نخدم في الثقافه، في المركب الثقافي، راهي جندوبه مظلومة 60 سنه، مش اليوم تظلمت ومش امس تظلمت. واذا كان فما تهيئة الجندوبه راهو تهيئة نتاع 60 سنة التالي، مش نتاع نهار ونهارين مش يجي يبني لي barrage ويقول لي هاي التنميه. الاعلام الاعلام ثم الاعلام ثم الاعلام، ما يوصلونا حتى شيء. نحتاجوا لهنا نتكلموا ونوصلوا حقنا ما يوصلش، احنا نضغطوا جندوبه ما يوصلش، نعملوا كل شيء نعملوه ما يوصلش، لان الاعلام يركز لي كان على زوز ارهابيين في جندوبه ارهاب، حتى من الوزراء ولاو يخافوا باش يجوا على خاطر فما ارهاب، المستثمرين يخافوا باش يجوا خاطر فما ارهاب. or que الارهاب مش كان في جندوبه، الارهاب partout. في سوسة واحد فجر روحه، عدوا ما عدوش، عدوه كيف فجر روحه دقيقة ومن بعد عدوا حفلة في سوسة، or que ما عدوش في جندوبه. يبدا فما ارهاب والناس تدور وتحوس وتخدم و normal. الارهاب اللي صار déjà في جندوبه راهو اللي صاير في المناطق الداخلية جرة التهميش، واحنا مانيش باش نحكوا، لا يهمني اعطيني وما تعطينيش وكيلو طماطم وزوز كيلو مقرونة يعدوهم في التلفزة، ذاك اش يعدوا. كيف نسمع كيف تقول لي راهو المواطن هو اللي غلط، نقول لك اختي راهو انتم اللي غالطين، وقت اللي ما تعرفوش كونه جندوبه كلها غرقت، ما يحكي على جندوبه كان ولد جندوبه، كيف الديار لهنا في الولاية غرقت، في المعتمديه نتاع بوسالم غرقت، الديار هزها كلها الماء. est-ce que لهنا المواطن سامحني الواد مالا جندوبه كلها غالطه على حساب اللي تحكيه في الاعلام، جندوبه كلها غالطه، نحو جندوبه الكل خويا وبروا هزونا لبلاصه اخرى، لانه ما فما حتى طريق النخل، الشارع الرئيسي نتاع جندوبه المدينة يغرق، طريق النخل غارق وطريق النخل نمشوا لهنا في الماء. alors là سامحني خويا مالا طريق النخل غلط، المعتمديه غلطه، الولاية غلطه، معناتها بكلمه اصح تحبوا تقولوا راهي جندوبه كلها غلطه. alors là لهنا اعطونا بلاصة اخرى نمشوا لها في تونس، اعطونا نمشوا للصحراء، نمشوا لاي بلاصة اخرى، وحتى الجبولات glissement de terrain، يحكوا كان على الفيضانات وما يحكوش على glissement de terrain، هذا من infrastructure ال vulnérable في جندوبه، ما عندناش infrastructure. برا خويا عقب المقاولين اللي بنوا، عقب المهندسين اللي صحوا، وعقب الناس اللي صحت وخرجت infrastructure غالطه، ما تعاقبش مواطن يجي يشري من عند سنيد ولا يجي يشري من لافاهاج والا يجي يبني بحذا ولاية وداره تغرق. سامحني لهنا الاعلام، انا ما نلوم كان الاعلام، خاطر الاعلام ديما يعطي في image خايبة على جندوبه، يعطيني شوية صدقه جت الجمعيات اعطونا شوية صدقه ونشوف، وما يعطينيش وقت اللي جندوبه تنظف البلاد. احنا في صيف نظفنا جندوبه 3 اشهر ونحن ننظف في جندوبه des gens volontaires، حتى حزب ما يتحرك فينا وحتى جمعية ما يتحرك فينا، ما صوروهاش. طلبنا الاذاعات باش تصور ما جاتش، طلبنا الصحافة الكل حتى حد ما جا يصور جندوبه كونها نظف. par contre كان في سوسة تعمل اكسيون وحده كيف هذيك تتنشر والاعلام الكل يعملها. لا للجهويات الاعلامية، لانه الاعلام هو اللي طلع والاعلام هو اللي هبط. نحن ما ضرنا في جندوبه كان الاعلام 50 سنة، يا يعدوا حاجة خايبة في جندوبه يا ما يعدوش، يا يعدوا واحد قتل واحد، يا يعدوا شوية ارهاب، اما ما.